ذاتك اللي كتوجديها لهم في ال lunch box، وفوزي معنا كل يوم باجهزه كهربائية تعاونكم تحضير ألذ الشهيوات. ضامتي، طياب، فن ومتعه. يا اهلا وسهلا بكل السادة والسيدات، مرحبا دائما بكل المشاركات ايضا في المسابقة ديالنا اللي كتشاركوا فيها من خلال فقره مطبخ دامتي، اللي كتحرصوا على انكم كتصيفطوا لنا الوصفة او ال lunch box اللي درتو في ال lunch box ديال الوليدات ديالكم او ليكم حتى نتوما. دائما كنعرفوا ان الامهات الشغل الشاغل ديالهم هما انهم يصيبوا شهيوات لذيذه، ماكله زوينة وبنينه بطبيعة الحال الوليدات ديالهم. فاليوم باستعمالكم ايضا مجموعة من المنتوجات ديال دامتي، فكتصيفطوا لنا الوصفة مع المنتوج اللي استعملتيه في القلب ديالها على رقمنا ديال الواتساب اللي هو 07 02 02 40 40 على شدا اف ام. اليوم معايا نهله او نهيله. نهيله، السلام عليكم. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. نهيله من فاس، مرحبا. اختي جميله، لاباس؟ الله يحفظك. الحمد لله، بارك الله فيك. الله يحفظك ليا. الحمد لله. قول لي نهيله، اشنو الوصفة اللي درتي والمنتوج اللي استعملتي في القلب ديالها؟ انا استعملت دامتي تومة مع زوما ديال الدجاج. نعم، وشنو الوصفة ديالك اللي درتي في ال lunch box؟ الوصفة ديالي درت انايا les pâtes ب sauce blanche بشرائح ديك الرومي. واخا، اجي ناخذ المقادير والطريقة ديال التحضير. اييه، مرحبا. تفضلي. خديت انا بصيله، شلطتها، زدت عليها مليحة والابزار، وكندير في نفس الوقت كندير دامتي باش ما كتحرقش ليا ديك البصله، كتبقى في اللون ديالها. كندير معاها دامتي ديال الدجاج وضامه ديال الثومه ديال دامتي. كنشحر مزيان حتى كطيح لي ديك البصيله، كنزيد معاها مليحة وابزار، وكنديرو سميتو عرفتي واش طايح. ماشي بشوية عليك، ماشي بشوية عليك. كنديرو معاها سميتو. درتيها ب la sauce blanche، ياك؟ لا، الكريمة السائله. منين خلطتها شويه، حكيت فيها شوية ديال الفرماج. كتكون عندي les pâtes déjà مسلوقة مصفيين، زدتهم عليها، وكنحتفظ بشوية ديال الماء حتى هو كنزيدو باش كيعطيني ديك التعليكه. وزدتي الشرائح ديال الديك الرومي؟ اه، قطعت طريفات ديال الشرائح ديال الديك الرومي، كيجيو ولاد هما اللي كيزيدوا. اييه، صافي، وشحرتها مزيان وكنديرها لبنتي في lunch box ديالها، حيت عزيزه عليها تاكلها في الغدا. نعم، بالصحة والراحه، بالصحة والراحة نهيله، حتى انت بصحتك. اله ديال البانيني، انا نتاكد منك، oui. بالصحة والراحه، شكرا لك بزاف نهيله، والشكر موصول ايضا كل المستمعين والمستمعات اللي بطبيعة الحال ان شاء الله يوم الاثنين عاود نشوفوا عاوتاني. دائما عندكم هذا ال week-end التحديات ديالكم في ال lunch box، شنو غتصيبوا، شنو غتقادوا، والشهيوات اللي كتقادوا الوليدات ديالكم ونفوسكم ايضا، دائما بكثير من الابداع، كثير من الحب، كثير من الحاجات الزوينه. ما تنساوش ان الوصفة كتبعتوها لينا مصوره، يعني الصورة ديالها مرفقه بالمنتوج ديال دامتي اللي استعملتوه في القلب ديالها مع الاسم ديالكم بالكامل، مدينة منين نتوما، دائما على رقمنا ديال الواتساب اللي هو 07 02 02 40 40 على شدا اف ام. وانتي، اشنو هو منتوج دامتي اللي حضرتي به lunch box؟ وفوزي كل يوم باجهزه كهربائية تعاونك في تحضير ألذ الشهيوات. دامتي، طياب، فن ومتعه.